جاني خبر موت على الساعة 2 وانا على مركاي جالس لحالي. قلت الخبر كاذب وهاتوا براهين، أنتم ترى ما غير قيل وقالي. ويوم توكد علمهم كان سكين، دخلت وقطعت لي وريد موالي. وصارت أصيح الليل مثل المجانين، ولحد يلوم اللي فقد يوم غالي. التكفون خلى الدمع ينزل من العين، ببكي وانا ندمان طول الليالي. هذا ترى ابويا سليل السلاطين، ولاني بقادر غيبته في حالي. يا الله يا رب العباد المصلين، ثبت ابويا عند نطق السوالي. واجعل يا ربي قبر ابويا بساتين، وسكنه في الجنة يا رب الجلال.